السلام عليكم ورحمة الله. طبعا فكرة الإزازة يا جماعة بتخرم الغطا من فوق. دي القطنة اللي هي بتاعت السدادة اللي هي بتاعت الودان. تعمل لها قطن من ناحيتين، قطن من هنا من عند الغطا وقطن من فوق، تتربط. ممكن بتبقى الإزازة كبيرة عشان تاخد وقت، يعني لو انت مسافر او كلام ده تاخد وقت معاك. تمام. وبتنزل نقط خفيفة كده. انا هوريها لكم بقى بتتربط في الشجرة ازاي، في الزرع ازاي. طبعا احنا ده عملناه اهي، دي خشبة وبتربط بيها، بتقعد تنقط خفيف خالص اهي. يعني مثلا لو انت مسافر يومين 3 4 الزرع بتاعك ما يموتش. طبعا ممكن الخشبة دي تتغرس في الطينة ذات نفسها، وممكن تتحط بره. احنا حطيناها بره كده عادي. تمام. وبتنقط اهي، النقط بتاعتها باينة اهي. طبعا احنا عاملين اكتر من ازازة لان عندنا كام حوض كده فهنحط فيهم. وبنربط الازازة ده لازم سكotش اهو، بنلف بسكotش او بسلك او برباط عشان الازازة بس متتزحلقش. وبنمكن الخشب دي كويس في الارض بره الحوض. لو انت مش عايز تجرح الحوض والطينة بتاعته او عايز تدخلها في الحوض مفيش اي مشكلة يعني. واضحة كده الفكرة بتهيألي. نقط خفيفة خالص اهي. الإزازة طبعا عمرها ما هتخلص، يعني تقعد لها كام يوم كده، تقعد تنقط كده، ترجع تلاقي الزرع بتاعك زي ما هو ما ماتش. لأن بالذات في الحر بيبقى عايز مية في أيام الصيف وكده. لازم تعمل الفكرة السهلة دي عشان برضو الزرع بتاعك ما يموتش.